السلام عليكم، نهار جديد او vlog جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي مليح؟ كنتمنى ان تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم الجمعه، غادي نمشيو نصليو ان شاء الله الجمعه. كاين بزاف ديال الحويجات غادي نديرهم ان شاء الله هذا الصباح. في اوروبا حتى حاجة ما فابور، كلشي بالفلوس. اي اي اي، هاد الناس هادو كلشي كيبيعوه. تخيلوا هاد الماكينة هادي كانت وحده هنايا لتحت، كانوا كيعطيونا الريح فابور. دابا خصك تخلص باش دير الريح. الرويضه تفشات شي شوية، نقصات من الريح، خاصني نعمرها. جيت للماكينه اللي كدير الريح هنايا في الجهة التحتانيه، كانوا دايرين هنا، نوريكم، كانوا دايرين هنا فين كنغسلوا الطوموبيلات شوية لتحت، بدلوا لها البلاصة حيتاش داروا تمايا سميتهم على حساب الطوموبيلات électriques، الطوموبيلات ديال الضو، ركبوا ليهم الماكن ديالهم. OK، باش تشوفوا على انه باورو عاد انك تقدر دير نفس الطوموبيل، sinon ما كاين والو. ها واحد الحاجة اللي زوينة، كنا لهي كنمشيو هنايا كنا كتبرك بصبعك وكتعبر شحال ديال الريح وكلشي، ولكن دابا حاليا كتجبد غير هاد الخيط بحال هكا كتشوفوا automatiquement في هاد البانطي هذا هو كيعبر لك. انت يكفي انك تركب غير هذا هنايا بحال هكايا، شفتوا ها هو كيعبر راسو ليه، وكتشوفوا الرويضه كي طالعه، شفتوا. شي حاجة واعرة باش مزيانه la technologie. شكرا، الله يحفظك، الله يخطيك، بارك الله فيك. اخويا الياس هاكا. 80 في 239 البارح، البارح 7 في 4، 7 في 4 مع 12، غادي ناخذ مع 12 12، وهذه نخرج مع بحال بحال. والله اخويا ما تشطرت معاه ما والو، دار داكشي اللي بغا. شحال ديال؟ واش نجا قد رمضان؟ 12 و5. انا ندوي لك، عطيني غير واحد une seconde. أرى لي العام السؤال الجديد. اصبروا عليا، اصبر اصبر اصبر. شفتي راه كيقولوا ليه الجديد، الخوت الجديد. شفتوا نعم سيدي السجادة الجديدة، راه ديما خصك نعم سيدي تشري الجديد. هذه اللي واعرة، هذه ال top هذه. تخيلوا راني غادي نلبسها في الشارع، انتم كي كتشوفوا. شوف شوف، اللهم بارك اللهم بارك. عندي وحده اخرى في البيض، ولكن قلت نبدل شوية ال look. الله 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 الله، هادشي راه فخامة الخوت، فخامة. يا بسم الله، يا بسم الله، يا بسم الله، اللهم بارك. هذا هو اللباس التقليدي المغربي الاصيل يا الخوت. يا بسم الله. والله كاينه، والله الا كاينه بالله. OK، ودابا عاد غادي نمشيو نعم سيدي، نمشيو نصليو الصلاة ديالنا، صلاة الجمعة. راه يمكن تقريبا راه بداو بشي 5 ديال الدقائق. المسجد هو قريب غير هنايا. توكلوا على الله. المسجد راه قريب تقريبا واحد الدقيقة ديال الطريق. كاين en face معايا واحد الحاجة مهمة هنايا في مدينة الليخيدو، mais اللي جا معطل غير تقريبا ب10 دقائق فغادي يصلي على برا. راكم ما تصليوش للداخل، لان واحد الكم هائل تبارك الله ديال الناس اللي كيجيو يصليو هنايا في مدينة الليخيدو، وكيجيو من المناطق هنا، من مناطق كثيرة هنايا من الميريا، باش يصليو في مدينة الليخيدو. غادي نوريكم تشوفوا الكمية ديال الناس اللي كاينه في الشارع، راه ماشي لداخل. غتشوفوا تبارك الله شحال ديال الناس وفين جالسة الناس. فيها شوية ديال، فيها الوقت، كتبغي شوية ديال الوقت. بزاف. سالينا صلاة الجمعة، تقبل الله منا ومنكم ومن الجميع إن شاء الله. كاين حويجات واحدين اخرين غادي نديرهم إن شاء الله. غادي نمشي نجبد واحد الفلوس ديال الكرا، الماء والضوء، المصاريف، وكاين واحد الحاجة زوينة غادي نبارطاجيها معكم في التالي ديال الفيديو إن شاء الله. انا جيت عند السي حسين، السي حسين ال coiffeur ديالنا. شوفوا بعدا واش كاين، واش وصل ولا ما وصلش من صلاة الجمعة. السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ ما قرابيتكش، ها الكاميرا كتشوف فيها. سي حسين. محمد بخير. فين عشيري؟ فين يا محمد؟ السلام عليكم. كلشي مزيان، كلشي بخير. محمد. ندير الشباب. بخير. ودير الكلام ديالك. كداير؟ واش مبروكه؟ بخير، صحيحه، كلشي بخير، هذه بس عليك بخير، هذه. صحة لاباس؟ الله يحفظك، بارك الله فيك، رحم الوالدين. اي لا مزيان. قول هادو هما الثلاثة اللي سبقوني. واه صليتي؟ آه، عاد خصك تفكهم بالزربه، خصكم تفكهم بالزربه، غنمشيو باش يلعبوا بلاي ستيشن في الدار. هذا ديال بلاي ستيشن. هادو ديال بلاي ستيشن، هادو ماشي ديال سميتو. ياك عندكم بلاي ستيشن؟ بلاي ستيشن كاين، بلاي ستيشن لا؟ لا. صليتي؟ صليت من الجامع، جيت نيشان. علاش؟ واه. يلا خرجت من هذا غيضرقني. يلا خرجت من عند خويا حسين، حسن ليا خويا حسين العظمه، coiffeur واعر. شوف شوف اش غادي نقول لكم، هاد خويا حسين الا قلت coiffeur coiffeur. OK، اول حاجة غادي نديرها هي غادي نمشي نجبد الفلوس من البنكه. كتعرفوا خاصنا نخلصوا الكرا، الماء، الضوء، كاين بزاف ديال المصاريف. عندي واحد 50 الاورو خصني نصيفط لواحد البنت قضات ليا واحد الغرض في المغرب، شكرا جزيلا، لا داعي لذكر الاسم. مازال كاين بزاف ما يدار، كما كيقولوا النقالزه let's go، نمشيو نقضيو الغرض ديالنا ونجبدوا الفليسات. هذيك البنت خصني نصيفط لها الفلوس ضروري ضروري اليوم لان هي محتاجاهم. على بركة الله، توكلوا على الله، يا بسم الله. الجو اليوم في الميريا top، الجو واعر صراحة. 500 ديال الاورو كي كتشوفوا، مصاريف ديال الكرا، الماء، الضوء. ومن طبيعة الحال في اخر الفيديو كاينه واحد المفاجاة زوينة، كاينه هنا في وسط الفلوس هذه كاينه واحد المفاجاة. انا مشي عند خويا عماد، عنده واحد المحل هنايا، واحد الدري الله يعمر سلعه ظريف، هو اللي كيصيفط لي الفلوس، يعني ملي كنكون غادي نصيفطهم يعني للناس اللي كندير معاهم مسابقات والكيفوات هذا، غادي نمشي لعندو، عنده واحد المحل top، تصور لكم على برا، هو اللي غادي يصيفط لي الامانة. صافي هذا خويا عماد، الله يحفظك اخويا عماد، بارك الله فيك، الله يجزيك بخير. نهارك مبروك اخويا، تهلا يا خلاص، السلام عليكم، الله يحفظك، بارك الله فيك. يلا رجعت للدار كي كتشوفوا باش نعلن على المفاجأة اللي موجد لكم. المفاجأة سيادي هي 50 ديال الاورو ان شاء الله نهار الثلاث 11/4/2023 من بعد صلاة التراويح غادي يتم الاعلان على شكون هو الفائز بهاد 50 الاورو. ما عرفت شكون غادي يكون، واش انت، واش انت، عمتك، خالتك، خوك، اختك، ما نعرف. المهم نتوما عليكم انكم تبارطاجيو الفيديو، تبارطاجيو القناة عند الناس اللي كتعرفوهم من قريبين او بعيد، وان شاء الله نديرو giveaway ات بزاف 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 في القريب العاجل. بطبيعة الحال راكم عارفين انا راني كنخدم، يعني ما كنساليش داكشي علاش راه ما كنصورش فيديوهات وهذا. على اي نتلاقاو ان شاء الله نهار الثلاث بالليل باش نشوفوا شكون هو الفائز بال50 الاورو. ما تنساش تخلي comentario على هاد الفيديو نيت، خلي comentario انت وانت، اي واحد كتعرفو، اي واحد كتعرفها، قول له يخلي comentario على هاد الفيديو هذا، لان عليه كاينه المسابقة. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم، نتلاقاو ان شاء الله. السلام عليكم.